بفضل الله الصفقة الأخيرة ربحناها وراس مالنا تخطى $1200. تقريبا وصلنا لربح صافي $1250 من $20 بس اللي بدينا فيها، وكل هذا بفضل البوت حقنا. السلام عليكم، شلونكم يا شباب؟ وحياكم الله بفيديو جديد من قناة فورتكس. اليوم نستكمل معاكم سلسلتنا الخاصة بتكبير رأس مال المتابعين، واليوم معاي حساب لواحد من المتابعين فيه $20، والهدف إن نوصل الحساب $1200. المرة اللي طافت سوينا التحدي وخسرنا صفقة واحدة بس، واليوم هدفنا إن نوصل للهدف من غير لا نخسر ولا صفقة، وكل هذا باستخدام البوت حقنا اللي بتحصلون رابطه تحت بالوصف. فإذا حاب تشترك بالسلسلة أو بالبوت تقدر تكلمني، بتحصل رابط التليجرام حقي موجود بوصف الفيديو وبأول تعليق. وما راح أطول عليكم أكثر من كذا، ويلا خلونا نبدأ الفيديو. والحين بندخل أول صفقة معانا من البوت على زوج العملات NZD كاد هبوط، ومدة الصفقة دقيقة واحدة. ومثل ما تشوفون الصفقة ربحت معانا وصار راس مالنا $35، والحين بندخل الصفقة الثانية براس المال كامل $35 كلها على زوج العملات KZD واتجاه الصفقة هبوط. ربحنا هذه الصفقة بعد وصار راس مالنا $62، وللحين مستمرين بتحدينا إننا نوصل للهدف من غير لا نخسر ولا صفقة. والحين بندخل $62 كاملة في صفقة على زوج العملات USD كاد صعود. ربحنا هذه الصفقة بعد وصار راس مالنا $119، والحين الخسارة صارت تعور، لأن بنظل مكملين وندخل براس المال كامل لين نوصل للهدف اللي نبيه. فبندخل $119 كاملة ونشوف وش بيصير. والحين صار راس مالنا $200، وبما أني واثق بالبوت حقي راح أدخل كل الصفقات الجاية براس المال كامل لين نوصل لهدفنا اللي هو $1200 ب3 صفقات بس، وإن شاء الله البوت حقي ما راح يخذلني وبنوصل للهدف. يلا خلونا ندخل الصفقة الجاية، ومثل ما تشوفون بالبوت الصفقة على زوج العملات URCAD صعود. اللهم بارك اللهم بارك، صار راس مالنا الحين $388. بنكمل بالصفقات والله يرزقنا. صار راس مالنا $664. اللهم بارك اللهم بارك، ما خسرنا ولا صفقة للحين. والحين عشان أثبت لكم إني والله واثق بالبوت حقي راح أدخل $664 كلها. يا أما نربح الصفقة ونوصل $1200 اللي نبيها، يا أما نخسرها ونرجع للصفر ولا كأن سوينا أي شيء. الله المستعان، الله يرزقنا، ويلا نقول بسم الله. وبفضل الله الصفقة الأخيرة ربحناها وراس مالنا تخطى $1200. تقريبا وصلنا لربح صافي $1250 من $20 بس اللي بدينا فيها، وكل هذا بفضل البوت حقنا. فإذا حاب تنضم معانا بهذه السلسلة بتحصل رابط التواصل معاي على التليجرام بصندوق الوصف ومثبت بأول تعليق.
وإذا تبي البوت وتتداول فيه بنفسك بعد بتحصل الرابط بالوصف وبأول تعليق. وقبل لا تطلع لا تنسى تدعمنا بلايك واشتراك بالقناة عشان نقدر نستمر بهالنوع من المحتوى. ودمتم بحفظ الله وأمانه، وسلام.